بس انتم خليكم لا تشوفون المنظر النهائي. بس عن جد راح يطلع عن حلوات وموديل غير شكل احد. حاليا احنا مزرينين الكاميرا زرن بس تشوفونهن من مقابلهن عن جد حلوات. احنا معدن فصلنا طاولة طويلة. طاولة الحس تشوفون شلون راح تطلع طاولة سفر على العالم. زين تشوفون المنظر النهائي. صباح الخير او مساء الخير على حسب التوقيت اللي تشوفون به الفيديو حاليا. حبايب قلبي شلونكم؟ منورين، ربي يسعدكم جميعا. الله يسعدكم يا جماعه. ثاني مره نعيد المقدمه. يا جماعه نحاول نسوي مقدمه ما حد مسويها لانه ملينا. كل ما نحكي كلمه لا تقلدون فلان، كل ما نحكي لا تقلدون علان. يا اخي والله شنو يعني؟ يشبه بعض ما نصور يعني ما حد مسك كاميرا الا فلان خلاص. والله يا جماعه والله عيب الكلام هذا. يعني ما دام نتصرف نفس التصرفات بس بكلام يعني يشبه يعني مجبور تحكي يطلع نفس الشيء وتكون انت ما تعرف انه هذا قايل ايش. المهم يا جماعه المهم يا غوالي فيديونا اليوم شنو يا راح بتحكي لي؟ والله يا جماعه اليوم احسن لكم عمر شخص ثاني ما اعرف ليش. لا هدي ضحك. الماكينه خربت لي الحلاقه والله يا جماعه. ما خربت لي الحلاقه يا حرام. جردمتني. فضحتينا. ضروري تسابقين علينا الناس. خلاص. طيب المشكلة اليوم تضاك لنا وضع على عمر. المشكلة يا جماعة عندنا شغل اليوم. على الكاميرا والله نزل الماء على كثر خلاص استني امسكي امسكي. لا تروح لا تبعد. لا ما نبعد خلاص. شايفين يا جماعة؟ على اساس تقنعت يعني الصورة رسمت بخيالي يعني ما تمشي الحال ما عاد تطلع على الصورة من خيالي واكيد المتابع راح يضحك مثل حكايتي. يا جماعة خلاص. شوف لا يا جماعة يعني كثيرين يقولوا لي يتنمرون على دقني يعني دقني ايش تطلع؟ طب هنا ما تطلع شو اسوي لها؟ يا جماعة أنا لي 7 سنين يعني من وقت ما تجوزت عمر وانا احلق له شعره ولليوم راح اعترف لكم باعتراف صريح جدا لليوم عمر ما جاب لنا ماكينة مثل الخلق. 5 ماكينات كل ما شو اسوي؟ كل ما يجيب وزن تطلع شغالة اني الدعوش يعني خلاص معناته اليوم بدنا نتنمر عليك لما ما تجيب ماكينة. طيب يا غالي تنمروا يا جماعة خذوا راحتكم أمانة تنمروا. حتى شعري غبي بس لا شعري ظابط يا حرام. طيب يا غوالي فيديونا اليوم بدنا نسوي تعديلات شوية للمطبخ للجلاية للشغلات هاي شفتوها انتم بجوز بالفيديوهات الماضية. ايوه خلاص يعني خلاص المهم يا غوالي اليوم بدنا نسوي تعديلات بالمطبخ. يا اخي منظرك يضحك روح غاد شوي. المهم اليوم راح نسوي تعديلات بالمطبخ وراح نسوي تعديلات بالصالون. اهم شيء بالصالون لا ما لحق فجروا الاشتراك يا غوالي. اهم شيء لايكات واشتراكات بس يجوز بالصالون ما لحق لين نشوف شو يطلع معنا تصوير نصور لكم. بس الحين رايحين نبلش بالمطبخ لانه على فكره انتم صح تحبونا بس ما عاد تحطوا لايك الا نقول لكم تحدي يعني ما يصير الا نقول لكم تحدي لا تحطوا لايك. حطوا لايك يا اخي. طيب يا جماعه اليوم نجي من تحدي جديد. خضرتيني ما زالتم تحبون التحديات جدا. تحدي جديد شنو هذا؟ ما توصلون قناه رهف الثانيه لل100,000. تصل قناه رهف لل100,000 حلمي ظرف هالاسبوع. اليوم ايش قد يعني اليوم والتحدي شنو؟ يعني بعد نشر هذا الفيديو باسبوع. ايمتى تنزل هذا الفيديو؟ لازم 6 ايام 7 ايام لازم القناه تكون واصله 100,000 حاجه يعني. متابعين قد وقدود بس شنو التحدي والله العظيم ما عارفه. تطلبينه انت او اللي يطلبونه المتابعين. يا جماعه دمروا القناه. يعني مثلا اذا حدا يكتب لك شيء تعليق وعجبش ناخذ منها التعليق هذا على اختيارك انت مو اختياري. امانه الله يسعدكم جميعا يا جماعه والله العظيم ما كنت ادري بالموضوع هذا التحدي والما تحدي. ما مو داعي نقول انت تحبوا اروح باشتركوا بالقناه بس مو يعني تكون عليه يعني شغله هي تكون على الخفيف يعني نقدر عليها سيد راسي. عندي شرم حلو متمنيت ان يتحقق هن يجوز يقدر علينا عمر ويجوز ما يقدر. شنو؟ جبناها وجبنا لك. ما راح اعلمك. شنو؟ لحتى يخلص الشهر. طيب يا غوالي طولنا عليكم عشان ما تقول لا تراجعت. عندنا شغل كثير لانه رهف ما لحق اليوم يعني النهار راح منا يا جماعه راح الوقت فعلا. خلونا نروح على المطبخ عن جد راح نسوي تعديلات كثيره اليوم. وهي يا غوالي جينا على المطبخ. طبعا راح بدها تسوي لنا شيء نشربه لانه الجو اليوم بوز لو تقولون حاج برد. برد ايه والله برد يا جماعه برد. شايفين لابسه حتى صوف لو اقدر يعني البس النوب جاكيت ما اقول لك. عمر طلب حليب. والله مشتاق الحليب لانه ما عندنا نسكافيه راسي اقول له.
هي بدها تسوي قهوة، ما قلت لها قهوة مو ناقصنا يعني من غير شي راسي وجعني. بدي اسوي حليب لولا الولاد وانا اسوي فنجان قهوه، لانه هاي القهوه جبتها حتى اجربها بصراحه وما صار لي اجربها. هي ريحتها كويسه. طيب احكي لكم شوي ايش بدنا نسوي. مكان الفرن هنا تذكرون الخزينة والفرن مكان من ظبطات من زمان قلنا لكم طبعا، بس كل ما نقول يلا باكر يلا باكر نقول يلا خليه. اليوم صار وقتها. هاي وحدة. اثنين البراد ممكن نغير مكانه. يا رب ما يغير مكان يعني. بي عندنا شغل شوي بلاقي نهار زيادين بدنا نشتغله. هذا الحائط مثل ما انتم شايفين هيك وضعه. بدنا نحاول نشيل البراد من هنا ونسوي هنا مثل منظر. يشل يا بنات استنى على التركيب لا يبين زادين، استنى للاخير يشوف. راح نسوي شويه تعديلات بالمطبخ طبعا. طيب يا غالي بدنا نحكي لكم شغله قبل ما نبلش، ما بين راح زادين تكون سوت هنا لحد مسخرات شو انا. في شخص قال لي يعني اكد علي اني اسال هذا السؤال بالفيديو الجاي، قلت له ماشي تكرم. السؤال هو شخص جاكم على البيت ضيف مثلا، قاعد يعني جاكم ضيف، انت اضطريت انك تروح لتجيب شيء. بعد ما رحت يعني وقفت وتركته بالبيت ورحت، رجعت لقيت قطعه من ملابسك اللي هي شلحه، نقول لكم شلحه رجاليه تعرفونها مو؟ يعني نقول الشلحه جزء من الشلحه مقطوع. يعني ما بقى لو في بلط شلحه لاشوفكم شلون القصد، جايكم دقيقه. شلحه رجاليه لنقول لكم الجزء هذا مقطوع من هين ومن هين، يعني مو انه مقطوعه بس من النص، لا الجزء هذا مفقود. فدور على الجزء ده، اقول ما لقيته بالبيت، يعني انه لقيت الشلحه مقطوعه بس ما لقيت الجزء المقطوع. فانتم بهاي الحاله تخافون يعني ما اعرف، تحسون الامر طبيعي ولازم الواحد ينسى القصه؟ شليش ناني؟ شليش؟ والموضوع يعني ما نقول لكم مؤكد 100%، مؤكد 100,000,000% انه هذا الشخص طلع وهو هاي القطعه ما بيها شيء، راح لبرا وعاف هذول الناس بالبيت، فرجع. بعد ما رجع لقى يعني المرأة قاعد تطبق الغسيل تبع البيت، فوقت لقيت هاي القطعة مقطوعة قطع يعني مبين واضح مأخوذة أخذ، يعني لو تنقطع قطعان تنقطع عادي مي ناقصة الشقفة، بس بينما تكون خيط وانقطع من هين وانقطع من هين. لا مبينة يعني، حتى يعني انه مثل ما قالت مو من النص انه رايح الجزء هذا، فبيني وبينكم من يعني هذا الشخص كثير راح يستنى التعليقات لحتى إيه امانه اكتبوا لنا بالتعليقات لنشوف انه شنو المغزى من هذا الموضوع، ومقصوده 100% يعني على حسب ما تاكد انها مقصوده 100%، فاكتبوا لنا بالتعليقات جوا امانه. يعني يا جماعه على طول فنجاني يطلع بيه وقلب، لانه قلبي طيب ونظيف. الله من قلب طيب انت يا رام. لا حد يتنمر على شيء. حاولوا يا غوالي حاولوا. ثريا تعال. طيب يا جماعه بدنا نبلش، ما بدنا نطول كثير بالتصوير. ايه هاي اول شغله راح نبلش نشيل هاي. ايه الله يسترنا ايش بدنا نفتح هنا. بس يا جماعه مثل ما تعودتم علينا احنا ما نفتح شغله الا تكون نهايتها سعيده وحلوه. يا جماعه نتمنى من الجميع شاهدوا الفيديو للنهايه وحطوا له لايك واشتراك بالقناه اذا انتم جداد. وعمر يلا الشرب ما ينفع. يبرد ما ينشرب. خلص هذا سويته لحتى تشتغل وتضل تشرب. بس هيك نصحصح. بلشنا هنا نحط لنا اياها راف مشان نفكها ونشيلها. اللي عنده صارت جاهزه. تعرفون ان شاء الله ما نعتاز ان نكسر، لانه الجلايه شفتوا مع اللقطه انجبرت ان اكسر شوي من الحائط لتفوت الجلايه بين المجلة والحائط. طلعت عيب جد يا جماعه ما قاعد تزبط، يعني ما اعرف ايش عجب وجدان، وما اريد نطلع على بيت لانه الطلعه والله مي هينه وما ببيوت على كيف. والله ما طلع بشتاء يعني والدنيا شتاء يعني والله العظيم يعني ما يلا خالصون. خالصه؟ خالصون البيت من بعد هيك ان شاء الله من قلبك بدك تطلع. شيل شلون راح ابدا افكها يعني؟ ولي على قلبي. حطيتها. مين هي؟ هاي بدي تسنديها بس هيك. لا تعرفوش قد عمر تعدل. الفكرة راح نحاول نجيب البراد
حطه هنا. يقولون عنك صايرة قيسطولي. 3 أشهر. والله ماني صايرة. وقفي. ايش هالحالي؟ استنى خلي. اسمع اوه يا جماعة شوفوا. ايش قد؟ مترين. شوفوا. مو مترين، طاجة المتر. مترين. طاجة متر من جوا. طيب خلص نايم مشان خلص نايم. حطيها على الحد. يلا. ايش مشان. ايه تمام. يلا. انت لازم تفتح حبيبي. تمام خلاص يا أول. مع الطربوش الفوقاني اللي بس الجبل. هذا راسي. 160. 160 ايه. مثل ما قلت انا. انت على السرير. وين؟ هني مين فرق سنتية؟ 174. جرب. كيف ايش قلتش انت؟ ما بدنا 5 سنتي. يا لهوي يا جماعة على طول موقفة معانا على وقف سنتية. معنا هيك. ليش؟ راح نبلش تكسرات انا قلتهم. تعرفون الحمد لله انه هذا طلع تلميذ. يعني شغلته شغلة بسيطة. يا ربي يعني ليش الله كاتب عليه الشقة والتعتير؟ طبعا يا غوالي ضحية الضرب والطقطقة والتكسير، بس خلصنا الواحد قاعد تكنس. ضحية ايش وين؟ يا عمري واو. والله يا والله مجروحة. يلا ارجع الحيط بس قاعد تنظف رعف ميزة كسرت. خاصة بس الزاوية هاي ما تصير. انت لا تصير لانه ما يصل لها. خلص انت بس كنسي. انا حاسة توقف معك على نكشة لانه احنا على طول موقفة معاك. تمام مين مشكلة، انت نظف الكبير هذا ومين مشكلة. طيب يا غالي كسرنا مثل ما قلنا لكم، جبنا زحينا ان شاء الله ندري باين راح يصير. فما نعرف انا. يا اخي برد يا اخي برد. بوز تعالي بعد شوي. انت تعالي من قاد. بشويش. بعد معركة طاحنة لحد آخر شيء قدرنا نحط البراد بهذا الوضع. حسيت كإحساس طبعا مو شيء ثاني إنه هي صار حلو، بس بنفس الوقت ظل شوية المطبخ زارن لأنه هو المطبخ بيزرنه. من هين صاير واسع ومن هناك صاير ضيق. ما علينا، المهم الخزينة وين بدنا نحطها؟ هاي شلناها من هين. الخزينة ما لها محل غير الزاوية هاي. طب الزاوية هاي ونحط عاد بلاطها الرفوف اللي أنا بعد شوي نشوفكم إياها. يا غوالي أنا بيجي. لو إنه عندي مكان للصحون ذن ما الخزانة ما رجعنا استخدمناها. لا واحد يحط بيها قراب أكيد. بس يعني مشان شايلت لي والله صحون المطبخ كلياتهم بيها فاجباري. طيب يا جماعة البس واقف على الشباك يقول ليش مو احنا الشباك الطرف الثاني كان ممر للبس، خلينا نقول لانه احنا جوا البيت من جوا كله مسكر وهذا الشباك الوحيد اللي ظل يطلع منه يجي، فالبس مجلوط ما عارفه منين يطلع. ما نطلع برا النوب حبس النوب حبس ما تشوف الدنيا برا. سمعني يا حواء؟ وهذا النرفوف راح نحطهن هين. هي التغيير هاي والتبديل كله مشان الرف هذا كذا. اول شيء لازم تكون هاتها البراكل. مية يلا والله غير شكل. ها طبعا يا غوالي هذا مو بس هيش بده يتركب لنا خشب هين وهين. هذا الخشب. ها اليوم عمر عنده شدشدة للصبح. هذا الخشب شايفين؟ انا لا ما اعرف.
طبعا هو عمر لما له اسبوع يفصلهن تفصيل. انا نسيت لانه قلت لكم هذا أنا تفصيل، لانه مثل ما قلت لكم ما انه اشترين جاهزات، يعني خذيت قياسات على هالاساس هذا بس انتم خليكم لا تشوفون المنظر النهائي. بس عن جد راح يطلع عن حلواتهم وموديل غير شكل احد. حاليا احنا مزرينين الكاميرا زرن بس تشوفونهن من مقابلهن عن جد حلوات. هاتوا لهجه ايه لهجه انت جبتيها. انا بالي هذا نزلت كل وحده لحاله وحداويات. هيك مشان الرف. عن جد يا جماعه انا توي استوعبت. تقول لي الشيش حلو شو تحط عليهن قال يدعكم الرف هذا والرف هذا شيء بلاوي. سلام عن جد راح يطلع يجنن الحال. انا اشوفكم المنظر هيك بالوجه لانه هم منظرهم بالوجه. بس بدنا بدي اشد لها براغي مو؟ بدي اشد لهم براغي واحط لهم اناره تكون حلوه على كيفكم تعرفون انتم. انا ونساء بشغل طول خليكم انتم. راح عن جد راح يصير. خالص بي عندي كم شغله براسي بدي اشتريهن وبنفس الوقت بي عندي شغلات بالخزن حلوات انهن ينصمدنهن، فراح نروح انا وعموره المره الجايه. بس هذا فيديو لقناتي طبعا، فاتمنى منكم تشتركون بالقناه الثانيه، راح احط لكم رابطها جوا بالوصف، وراح اسوي ترتيبه للمطبخ وراح اشوف ايش راح اصف على هاي. عن جد راح يطلع بالنهايه منظر رائع. صح يا عمر؟ هلا شلون؟ ونروح نشتري؟ انا بدي اضبط الاناره بيو. ضبط الاناره هاي مشي تطلع انارته حلوه. عندي حوسه اليوم الحوسه، يعني مو حوسه كثير بس حوسه شوي يعني. بس عن جد الحز على فكره حز موعدنا فصلنا معدن، فصلنا طاوله طويله. طاوله الحز شوفوا شلون راح تطلع طاوله سفره على العالم. لازم نقوم نفطر هين من هنا ورايح. بصراحه ما كنا احنا على اساس كنا مصممينها مشان الواحد سفره تكون كبيره. بدنا طاوله كبيره وعندنا حدا على اساس نحطها بالصالون، بس ما اعرف اذا حسينا اذا زبطت هين خلص 100% مكان. لا اتوقع انها تطبق هنا اكثر شيء، بس شوي راح اضيق المكان. طيب راح نجيبها نشوف. قولي على قلبي. اخ حلم من احلامي انه لو هالمطبخ اوسع بشوي. متر بس يا جماعه، بس متر. يا عن جد كان صار احلى مطبخ باحلى قعده. شيلي ذنيش بس علي بالبراد يفتح. راح اشوفهم. والله صارت حلوه. طبعا راح نشوفكم الشكل النهائي بس خلونا نركز مظبوط. بعدين تركبي جنبها مشان ما يضل هذا المكان. طبعا الحز على التركيب يبين معاكم، يعني الحز يجوز ما يبين الحلوات زياده بس على التركيب راح يبين شيء روعه. انا اصلا ما كنت فهمانه شيء لحد ما نحط. يا رهب ما تعرف شنو القصه يعني. مو قلت لكم قبل الفيديو والله ماني فهمانه القصه. اسم دي شوي. بس عن جد راح تصير هنا سفرة اكل عن جد غير شكل. ايوه طبعا يا غوالي شوفوا هذا الخشب حطوا فوق كذا. سندي لي اياها. ولازم هون بس واحد. سندي لي. ايه هو بس واحد نضربها. يصير منافسة. ممتاز ولا حركة. زين تشوفون المنظر النهائي؟ يلا يا غوالي هات تفضلوا. هذا حاليا هيك شوفوا شلون هاي اضرب لكم من بعيد وانا جاي بس لسه طبعا ما خلصنا. ما رتبنا بيه شغلات بس ما راح تفهمون عليه. على الاساس هذا صار شوفوا عاد هيك هاي الطاوله مثل ما قلنا لكم. الحين احنا استفدنا نحط الهجدان نقعد احنا هنا هيك تصير طاوله سفره. استفدنا طاوله سفره. هاي النوب راح نفطر ونتعشى هنا. النوب ولا حدا يقول لي خذي لي على الصالون. شايفه شلون هاي يعني المتشيس اللي تعبان بده يجي هيك. ايش صارت هاي؟ بس راح اسمد لكم بيه شغلات روعه شيء حلو. ايه طبعا شغلاتنا لسه ما اشتريناها، هن ودينا نروح نشتريهم. الحز المتابع يقول لك انا ايش استفدت من هذا الفيديو؟ الفيديو هو للترفيه اول شغله، يكون واحد هيك مال ويتفرج يعني بس. هاي وحده نفس تسوي هيك شيء فتشجع. ايه وبالبيت سوهم هيك شيء عن جد شيء حلو، يعني ترتاحون نفسيا لما يكون به هيك شيء. ترتاحون من اقل مره. لانه انا والله كل ما اجي على المطبخ اشوفه ضيق وهيك نفسيتي تتعب،
فوين اروح على عمر افشش كل القهر اللي بداخلي. بلشنا نخرب. طيب بس عن جد اعطوني رايكم. البراد والغساله اول شيء برادنا تقدرون تقولون انه خربان، يعني شغال بس ما يبرد تبريد نفسكم بيه. والغاز عندي مو عالي، فلذلك ما راح تقول لي خاف من البراد بلطل الغاز، خاف غلط. اقدر احط لهم عازل يعني؟ لا بالعكس، شغلي اكثر الشغل والطبخ صايرات على العينين هذا النيش لانه اقوى شيء، فمن هالناحيه ما بيخوف خالص. وعلى كل حال البراد خربان. طبعا لسه ما خلصت، شوفوا بي عندي شغل هين، هذا بدي اشتغلها. اوف عندي بس شغل يا بنات استنى راح اسوي لك هنا منظر عن جد رائع. بس اهم شيء يا غوالي اشتركوا بالقناه ووصلوها 100,000 لانه بدي اطلب من عمر طلبه كبيره هالمره. اوه الله يسترنا. يوصلوها 100,000 وما بمشكله لما نتوصل فرج ورحمه. يا بنات تراهم تهقي انه هالوقت نصير 100,000. اسبوع صعب، ما اظن انه تصير 100,000، بس ان شاء الله يا جماعه عن جد اذا وصلت 100,000 ليش؟ بس ما اظن لانه شويه الاشتراكات ضعيفه. يا جماعه اني هذا الفيديو انا متاكده راح يشوفونه اكثر من 60-70 الف شخص. اتمنى من النص منكم روحوا مشتركوا بالقناه، وراح نعاقب عمر عقوبه هو قدها لانه هذيك المره والله ما لحق صار الشرط وراح جاب الجلاي مثل ما شفتم بالمره الماضيه. وشرطنا انه يصير 10,000 الفيديو، وحاليا الفيديو وصل 17-18 الف لايك. تخيلين انتم هذا الرقم؟ وعن جد انكم كفوا ما قصرتوا معاي. الله يسعدكم، اشتركوا بالقناه ولهنا راح نقولكم مع السلامه ونشوفكم على خير.